ما لقيت اللي يشتريني، ما لقيت اللي يشتريني، او لا بعت روحي جريدة على الخلق تقرا لعيني، او لا قلت للباع، او لا قلت للباع روح اشقى السعر جرحك لمن يعتق بقلبك، او لا صر الساعة بريد الناس جازيها بعثرتي. انا هيك من الله خالقني وطن للشايف بروحه غربتي، انا باب الكل غريب الضايع اسمه ودفتره وشقك هويته، ولمعة عيونه اشتهت بيبان جرحي. ما لقيت اللي يشتريني بطيف ما ساحق لليل، ولا لقيت اللي يعتني لي بشوق ما يابس خضاره. هي دنيا، هي دنيا ووشتت عيون بكبرها، ووشتت عيون بكبرها. منين اجيب البلسم اللي يندل فشلتي؟ منين احصل كف ثلج يدفن حسرتي؟ وين اضم روحي على روحي؟ حيل كابر وانفضح باول شلونك، انا ديرة وتنفضح بيهن عيونك. ما لقيت اللي يخفى بي ويشتهيني، ولا لقيت الباع جرحه بسعر جرحه ويشتريني. يم تصير انسان يتمنى غريب ويشتهيه، ويم تصير بلون وجهي وينفضح حزني على ناسي. واعثر من يطيح صبري واوقف على جفوف غيري. الوادم البية خذتني وسافرت بي ظرف ومباق ظهري. يم تحس الدنيا خير واشمر بحضني واطيح، او يم تصير انسان غالي حتى لو ماتت جروحي يخضر بصدر ضريح. اشقد بطيت، اشقد بطيت، اشقد بطيت، اشقد بطيت. انا الانسان الغريب الضايع اسمه ودفتره وشقك هويته، انا ذاك اللي بسطت بدموع عيني وما لقيت اللي يشتري وشالت عيوني. انا الانسان الغريب التاه بعيون العرف، انا الانسان الغريب التاه بعيون العرف ومباق ظهره. منين ما تلزمنا طيح هاك وزعني ثواب الكل جرح ما ضاق طعمي. بكل كتر مني اثر الجفوف غيري، بكل محطة تشوفني وتعشق غربتي. انا الانسان الغريب الضايع اسمه التاه رسمه، او ينتج من يطيح متنه، او ينتج من يطيح متنه، او ينتج من يطيح متنه. جديد الشاعر سجاد الغريب، تم التسجيل في استوديو أسياد الفن، مهندس الصوت رسول العبد الله.